هل أنت طالب جديد في المدرسة؟ هل أنت طالب جديد في المدرسة؟ نعم، أنا طالب جديد في هذه المدرسة. نعم، أنا طالب جديد في هذه المدرسة. أين تسكن؟ أين تسكن؟ أسكن قريبا من المدرسة في بيت الأجرة. أسكن قريبا من المدرسة في بيت الأجرة. هل تسكن وحدك؟ هل تسكن وحدك؟ لا، أسكن مع أسرتي. لا، أسكن مع أسرتي. كم فردا في أسرتك؟ كم فردا في أسرتك؟ تشتمل أسرتي على 8 أفراد، هم أب وأم و3 بنين و3 بنات. تشتمل أسرتي على 8 أفراد، هم أب وأم و3 بنين و3 بنات. ماذا يعمل والدك؟ ماذا يعمل والدك؟ والدي محاضر في الجامعة. والدي محاضر في الجامعة. وماذا تعمل والدتك؟ وماذا تعمل والدتك؟ والدتي هي ربة البيت، فهي تقوم بأعمال البيت وتربية الأولاد. والدتي هي ربة البيت، فهي تقوم بأعمال البيت وتربية الأولاد. أين يسكن أقاربك الآخرون؟ أين يسكن أقاربك الآخرون؟ هم يسكنون في مناطق مختلفة. هم يسكنون في مناطق مختلفة. هل يسكن أحد من أقاربك في هذه المدينة؟ هل يسكن أحد من أقاربك في هذه المدينة؟ نعم، أبناء عمي. نعم، أبناء عمي. ما مهنة هؤلاء؟ ما مهنة هؤلاء؟ أكبرهم مهندس وأوسطهم طبيب، وأما أصغرهم فيدرس معي في هذه المدرسة. أكبرهم مهندس وأوسطهم طبيب، وأما أصغرهم فيدرس معي في هذه المدرسة. هل هم متزوجون؟ هل هم متزوجون؟ تزوج منهم الاثنان، أما الصغير فما زال أعزب. تزوج منهم الاثنان، أما الصغير فما زال أعزب. كم خالة لك؟ كم خالة لك؟ لي خالة واحدة وهي تسكن في القرية المجاورة. لي خالة واحدة وهي تسكن في القرية المجاورة. ماذا يعمل زوج خالتك؟ ماذا يعمل زوج خالتك؟ هو فلاح وله مزرعة كبيرة يذهب إليها كل صباح ويرجع مساء. هو فلاح وله مزرعة كبيرة يذهب إليها كل صباح ويرجع مساء. هل جدك وجدتك على قيد الحياة؟ هل جدك وجدتك على قيد الحياة؟ لا، هما انتقلا إلى رحمة الله. لا، هما انتقلا إلى رحمة الله. رحمهما الله وأدخلهما فسيح جناته. رحمهما الله وأدخلهما فسيح جناته. بارك الله لك في أسرتك وأقاربك. بارك الله لك في أسرتك وأقاربك. مع السلامة. مع السلامة.